الدرس 9. تدريبات على قراءة ونطق الحروف المشددة في تراكيب مختلفة. التدريب الأول: استمع وردد. 1. رتب رمضان حجرته. سبح عمر ربه. 2. أدب ولدك. عظم ربك. هذب نفسك. 3. كورت سيرت فجرت. التدريب الثاني: استمع وضع خطا تحت الكلمات المسموعة التي بها حرف مشدد. 1. أحب أبي. 2. رتب سريرك. 3. أشم وردي. بعد استماعك لهذه الجمل ضع خطا تحت الكلمات المسموعة التي بها حرف مشدد. 1. الكلمة المسموعة: أحب، أهز، أود. 2. الكلمة المسموعة: رحب، رتب، ردد. 3. الكلمة المسموعة: أذم، أصر، أشم. إجابة التدريب الثاني: الكلمة المسموعة: 1. أحب. 2. رتب. 3. أشم. التدريب الثالث: انطق ما يلي نطقا صحيحا. 1. أكد محمد كلامه. رتب أكرم غرفته. 2. قال تعالى: وربك فكبر. 3. أشم فلي طهر ثوبك. أقص ورقي. التدريب الرابع: صل الحروف التالية لتكون كلمات بها حرف مشدد. س، باء مشددة فوقها شدة وفتحة. ح، يا، حي، لام مشددة فوقها شدة وضمة. كو، واو مشددة فوقها شدة وتحتها كسرة. را، تاء ساكنة. إجابة التدريب الرابع: 1. سبح. 2. يحل. 3. كورت. التدريب الخامس: اقرأ ما يلي قراءة صحيحة. أحب أبي. أهز قلمي. أشم وردي. رتب بيتك. شجع صديقك.